أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. ودوا ما عنتم ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم قد بدت قد بدت البغضاء من أفواههم. قد بدت البغضاء من أفواههم قد بدت البغضاء من أفواه من أف من أفواههم. قد بدت البغضاء من أفواههم قد بدت قد بدت البغضاء من أفواههم. وما تخفي صدورهم أكبر. وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. كله. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. وإذا لقوكم قالوا آمنا فإذا لقوكم قالوا آمنا. وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الخيظ. وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم أنامل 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 وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل عليكم الأنامل من الغيظ من الغيظ. وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من अनामिला, इस अना को अना नहीं पढ़ना, अना पढ़ना है, क्योंकि पूरा लफ्ज अनामिला है, अना लफ्ज नहीं है ये। وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الخير قل موتوا بغيظكم وإذا خلوا عضوا عليكم أنامل أنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم قل قل موتوا بغيظكم قل موتوا بغيظكم قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن الله عليم بذات الصدور. दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم قد بدت البغضاء من أفواههم قد بدت البغضاء قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله ها أنتم ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا فإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ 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 قل موتوا بغيظكم
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن الله عليم بذات الصدور